بالاقساط بدك تاخذيها. انا ما بحب اقساط، ما بحب بحس انه في علي اقساط، يا اما بنشتريها فرد مرة يا اما no. ما بعرف اذا هي الكنباية ولا الطاولة. وقتها معه تعال معه. عجبتك؟ مهندس. بس مخرج يعني. بس شكله ماما دغري بتوسخ. انا ماني مع انك تجيبي ابيض للبيت. لما انا جبت ابيض للبيت شيبت راس رفقاتي، بس يجوا البنات لعندي ما بخليهم يقعدوا على الهي، قعدوا على الارض. شوفوا. يلا نشوف خير ان شاء الله. إيه. أوه، هذا شكله غريب شوي، هيك غريب الكنباية، بحسها مدري كيف هيك طالعة كتير لفوق. أرجيكم كيف ليك وأنا قاعدة هون هيك بتحسوها حلوة هيك مع ورد أزرق مثلا. ما بعرف، بحسها هي بتنحط ببيوت على البحر، بإطلالة على البحر. ماما هذا صوري، هذا صورته على سناب. امي كمان هذا بحسه لبيوت على البحر مفتوحة وخضار وهيك وكاليفورنيا وما بعرف شو. ليكي ترى في منه البني. في منه الوان، هي الوانه. يعني هذا البني، شايفه اللي قدامه؟ هاد؟ هذا الطقم الثاني، شايفه بني؟ ايه. نفسه بيعملوا لك هذاك. بس ليكي هذا حلاوته ابيض. هو ابيض بيج. بيج سكري. نحن امي وين؟ باي محل؟ نحن برويال. Error، نسيت حالي وين. بدك هي الطاولة؟ يعني أنا بحس في ستايلات معينة بتكون لبلاد معينة وأجواء معينة، بس بنفس الوقت في كتير عالم بشوفهم بيعملوا ال style نفسه بالبلد اللي هن فيها. فيمكن أنا غلطانة بمعلومة إنه الكنباية أحسن إنه تكون بهي البلد. عجبتك هي الكنباية؟ مو حلوة. بس نخلص من موضوع نلاقي الصالة، تمام، حيصير موضوع ال decoration. ماما قلنا بدنا اياها هي خشبية، مو كتير حلوة. قد ايه سعرها؟ 2800. رخيصة، كانت 4 صارت 2000. مو 2000، 2800. ايه، 3000 يعني. حلو سعرها. شو رأيكم بهي؟ قد ايه بتقيموها من 10 إذا بدنا نشتريها؟ الحلو إنه ليكو من تحت خشبية، عرفتوا؟ نحن بنحب هيك طاولات بالبيت. هذا الطقم 9000. هذا كمان ما كتير حلو، بلا والله صراحة حلو. شوفي رجليه، شوفي من تحت شلون. ايه. يا ترى مع الطاولة وهذا ولا بس؟ اسأليها. اسأل. لا امي، الطاولة هي لحالها، هي طاولة تلفزيون لحالها. ليكي سعرها غير وسعر ال collection ما بعرف. وي، هذا كتير cute، ب1000 درهم، والله ب1000. هذا حلو تحطيه بغرفتك فوق. بساع، بس انا ما بدي كل، يعني ما بدي ياخد، يعني انا بغرفتي بدي بس هيك طرف مثلا، عرفتي؟ ما بدي هيك، ما بحب. بس والله حلو، مو؟ شو رأيكم؟ وقف لك انا هذا 700 شو هي كلها مع بعض الصوفاية. هيك عم اقول لك هذاك الطقم معناته ما قرأت، ما لقيت نفس الشيء. طب كنت اسألي لك، هو واقف قدامك. Excuse me. Excuse me, sir. I want to ask you, is this table with these the price, the full price? No, it's table separate. It's separate. Okay. دخلنا على محل تاني اسمه Homes R Us. عاملين اسمه مثل Toys R Us. بورجيكم المكان على السريع. هون في قسم ماما كتير حتحبه، قسم الخضار، بس كله fake طبعا. بحس احسن الواحد يحط fake جوا البيت مشان ما يصير في نمل وحشرات. شو رايكم انتو؟ تحسوا صح؟ ضيعت امي عليك، لقيتها. تعالوا نشوف قبلها قصص. هذا الطقم يعني قديه حلو على فكرة. هاد 6000، وهاد 6000 كمان، هاد كمان 3000. يعني شو رأيكم؟ بس ما بحب أنا هيك شي كتير. كمان في هذا ال style، في كمان هذا ال style اللي ما حقلب عليه لأني ما بحبه. شوفوا طاولة السفرة هي حلوة والله، غريبة. هون هي بتشبه كنبايتي اللي بالبيت، انه فيها هيك مكان للطبق او لشي بدكم تحطوه. في كمان هون ما حبيت هدول. في هون ما بحب ابدا هذا اللون البيت، ال burgundy، بس هاي الكنباية حلوة. انا هيك بدي احط بغرفة النوم تبعيتي، بس مو هذا اللون، بدي لون يعني يفضل يكون نفس لون الكنباية، بيج. بدي مثل هيك. هاي الكنباية حلوة.